حنان العش، مرحبا بيك، نورتنا البلاتو، عاودت دخلتنا في dynamique حلوة جديده. نحكي لكش les messages que je reçois على Kids Dream، فرحانين برشا العباد اللي رجعنا، وعندي برشا جديد. برشا جديد، انا جايينك على tournage جاسوس bientôt. واليوم عندنا بنيه مزيانه محلاها، شو اسمك انت؟ توتو. توتو. توتو، قالوا لي اسمك توتو، محلاه اسمك يا توتو. قال لك اسمها هند، ما اسمها الحقاني توتو. توتو اسمها هند، ما اسمها الحقيقي توتو، يتربجوا بها عيطوا لها هند. قد ايه عمرك توتو؟ 10. 10 سنين. 10 سنين ما شاء الله. شنو هي الحلمة اللي حبيتها توتو تحققها Kids Dream؟ حبت نهزوها ال tournage نتاع بلاتو. هزيناها لنوفل الورتاني، فرحوا بها برشا، حبت تشوف كيفاش ça se passe les tournages et tout، قالت لك كيفاش انتم تتحركوا تخرجوا من التلفزه، donc مشيت عدينا نهاير في ال tournage وفهمت كيفاش الكاميرا وال son وال lumière. توتو نتفرجوا كش عملنا. نتفرجوا في كيفاش عملنا. باهي، هيا خلينا نشوفوا ال VTR. اليوم في Kids Dream ماشيين نحققوا حلم هند الجمل، عمرها 10 سنين وتحلم تشوف كواليس البرامج التلفزية، مغرومة برشا بالتلفزة وديما تحب تعرف شنية صاير ورا الكاميرا. عسلامة توتو، قد ايه عمرك انت؟ 10. تفرج برشا على التلفزة انت؟ فرهدك تلفزة؟ أما كاين بابا ساعات بابا يسكرها. يسكرها خاطر ما لازمش برشا تلفزة زيد. هيا توتو نلبسو حوايجنا ونمشيو نتفرجو. في عربية رايحين جايين عطول الطريق تهدر غنية. احنا توا في استوديوهات التاسعة بدينا في تحقيق حلم توتو وباش نهزوها تحضر على كواليس برنامج اضحك معنا لنوفل الورتاني. يا توتو فما راجل يمكج، فما راجل يعمل مكياج. قلت لك ليه عندك الحق، ما فماش. وانت علاش تمكج؟ الله غالب. على خاطر التلفزة كاميرا لازم رجال ونساء يمكجوا. شنو اسمك انت؟ قالت لك اسمها هند اما اسمها الحقاني توتو. لا يظل اسمها الحقاني توتو اما يعيطوا لها هند مش لا لا. ça va لاباس؟ شوفوا هذا في التلفزة، شفت خرج لك من التلفزة، تحب تفهم هي كيفاش احنا نتحركوا في التلفزة، كيفاش نصوروا. مرحبا. هاو عمي نوفل. شنو احوالك؟ لاباس. تفرج عليك كيفاش توا يصوروا كاميرا ضوء. روما بالتلفزة تتفرج انت؟ بالك حتى عمي نوفل مكياج عامل مكياج ما يجيش، مش ابيض هكا. نعمل لك شعرك كيما انا عملت انا شعري. شقاولك شقاولك ترى؟ جو الكواليس خلى عينيها تلمع وهي تقدم بشوية بشوية باش تزيد تكتشف ال monde هذا. اليوم مجد جدودنا الفلاقة علينا ينادي. بعد ما حققنا حلم توتو وهزيناها اكتشفت التلفزة، نقولوا لها تبع غرامك باش تولي منشطة ولا معدة برامج مشهورة. برافو، حلوة ياسر، حلوة ويعطيه الصحة نوفل وفرح بكم. عملتوا فيه انتم ظهر. عملنا فيه. توتو احكي له، عجبتك المغامرة اللي يصيح عليهم الكل؟ جاد يصيح عليه، عندنا كيفو هوني اسمه امين. هاوكا امين ديما يصيح هذاك. Silence on tourne. كي نبداو مش منظمين هو ينظمنا على الوقت، على برشا حاجات، تشوف لنا حتى شعرنا وظوافرنا مقصوصين ولا. عملت جو عزيزتي، عملت جو باهي في مع نوفل وفي البلاتو. تحب تسلم على صاحبتك نتاع المكتبة؟ شو اسمهم؟ سارة وإلي وإبراهيم وتسنيم. وتسنيم، وش اسمها ال kiné نتاعك؟ خاطر كانت تنساها تتغشش عليك. أماني. أماني، d'accord. وال maîtresse نتاعك شو اسمها؟ ساتي أمل. ساتي أمل، باهي، بوسهم الكل. يعطيك الصحة حنان، كيفاش انت اليوم زادة تتجند باش تحقق احلام اطفال يحملوا يكونوا موجودين مع شخصيات يراوهم في التلفزة ولا des plateaux de télé ولا يزيدوا يفهموا موهبة sport. Voilà, donc n'hésitez pas باش تبعثوا لنا des messages على ال page Facebook عبدلي Showtime ولا على ال page Instagram Kids Dream by حنان، وان شاء الله حاجات originales جايين جدد، حاجات مزيانين. Voilà. شكون تحب تشكر قبل ما نعرف تجي تشكر؟ نشكر جماعة عبدلي Showtime الكل اللي ما نشوفوهمش وراء الكاميرا، فيروزه اللي عملت لي مكياج، سهام اللي تلبسنا، روبا Gypset by حنان العش الماركة نتاعي. تشكر في روحك معناها. نشكر في روحي، ما يسالش، ما une fois de temps en temps، ما يسالش. مادام الروبا باهيه مزيانه. Voilà، و merci العباد الكل، وعلولو l'homme de l'ombre اللي ديما يعاون فينا في Kids Dream، نقدم له تحية. شكرا حنان، شكرا توتو، بوسه كبيرة وربي يوفقك في المستقبل.